انا كنجي للبحر ووالفتهم كنجيب لهم ماكله، كنجيب لهم قليل، ملي شفتهم كيبغيو بزاف مش كنجيب بزاف وصافي، وبقيت ديما هكاك. عندي ما نختار لهم واحد الساعة ديالهم خاصة. يوميا؟ يوميا، واخا تكون الشتا. والله الا الشتا اللي كانت كنتخبع بنيا ومسيب لهم هنا في الماء، عارفين، وكيخرجوا من ديك الاوتيل هذا، من ديك الاوتيل كيجيو كيهودوا، غير كيشوفوني كيهودوا، بلا ما كنهودوا كنلقاهم هنا ملي كنتعطل، كنلقاهم كيتسناو شي 3 سنين ونص ولا. انا عطاوني شي مرتين 2000 درهم رافعين، عطاوني ما كنعرفهم شنو هما. قال لي عندك كتعمل شي شغل؟ قلت له ما عندي شغل. مشاو وجا ما عرفتهمش، مشاو وجاو، جا واحد منهم عمل لي هاك شد هاد البركة. والله الا 2000 درهم. جا انت كتعمل الخير وربي قال لك هاك. شوف هذا برهان هذا. ملي كتجي دابا انت؟ انا منين كنجي؟ من حومه ساكن؟ انا ساكن دابا في بنديبان. عندي الثقل اليوم، الثقل بزاف، جيت الطاكسي تنهبل. خلصت الطاكسي، والله الا خلصت الطاكسي، ما نقدرش نهود ديك الثقل، عندي الثقل بزاف. هما كيتسناو، عارفين الساعة ديالهم، عارفين مساكن، ما كيلقاوش اللي يعطيهم شي حاجة، اللي يعطيهم شي حاجة ولا ما كاين. عندك قصة مع هاد الحماميه؟ هو انا ما عاشرتهمش بكري، ولكن دابا غير الماكلة اللي كنعطيهم surtout، ما كنعطيهم غير الماكلة. حسبت شحال مرة 105 120 كل مرة شحال كيجي؟ كنحسبهم بعض المرات. ما كيروحوا ملي كتعمل 5:30 كيمشيو في حالهم. 5:30 العشية يدخلوا في حالهم، 5:30 زايدة شي حاجة ما يعاودش يهودوا، واخا تكون الماكلة هنا حتى الغدا ما يجيوش. كينعسوا بكري. شوية يعني عندك هادو وليتي تحكمهم بحال ولادك دابا ملي كتجي عندهم هيدا؟ ولفت معاهم.